صلاة تسبحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملك وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطيائي من مزاميري أبينا دعوة النبي والملك بركاته على جميعنا يا الله إلهي إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يديا فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهجوا إلطحقت نفسي وراءك ويمينك عضادني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدوا أليلويا ببع للرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل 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 لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم والنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أكتر الأرض لترعاهم بقذيب من حديد ومسل آنية الفخار تسحقهم فالآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع كضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتكت غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذن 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 يا رب لماذا كسر الذين يحزنون لي كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافع راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت وانمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحت نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا أسنان الخطى صحكتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركته الحق يا من الزه من ، إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني طرقف علي يا يا رب واسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكزيم اعلموا أن الرب قد جعل قدسه عجبا الرب يستجيبني إذ ما صرخته إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم الدموا عليه في مضاجعكم اسبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كسرون يكلون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أتجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء أعطيت يا رب تنست يا رب لكلماتي واسمع صرائي اسغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسمي وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجدك الداما أي كالقدسك بمخافتك اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشون فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستاصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترسل مصرتي كالالتنا أغضبوك يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بصغطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي أعوم كل ليلة سريري ودب دموعي قبل فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاختوا من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي يا الاسمي لأن الرب قد سمع صوت بكاء الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أعدائي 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 وعلى أعمال يديك أقمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا وأيضا بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها أهل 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 قلسني يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطين شفام غش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغاشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو ربون علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص عرانيتان كلام الرب كلام النقي فضة محمد مغربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجين وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أقصرت أعمار بن الباشا أهل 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 يتصرف وجوك عني إلى متى أردد هذه الماشرات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهب قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأرتده لإسم الرب العالي أنظر يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك السالك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جيرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأب أبا أطلق أحفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تطرق نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أهللوا يرى السموات تحدثوا بمجد الله والفلك يغبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل القبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء لا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباء أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحضار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب تنهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأطنق من خطية عظيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي إللي ، ، ، تحفظه لك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الاسم باطلا اظهرني يا رب تركك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل قطع يا شبابي وجهلات لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضى نفسه في الخيرات تسبن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي أنظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي أنظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي أنظر إلى أعدائي فإنهم فاتقصروا وأبغضوني ظلمان أحفظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشرا فيهم والمستقيمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من كميع شدائدي أيدي أنظر يا الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلان يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب قل لا أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبحوه وأرتلو للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن إني أعين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب آه أهدني أهدني يا الله إلهي إليك أبكر لأن نفسي عطشات إليك يشتاك إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الإبتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك لأن كسرت ليعونا وبزل جناحيك أبتهك إلتحك إلتحك نفسي وراءك ويمينك عضلتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلونا إلى أسافل الأرض ويدفعونا إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أليلويا يطرى أفالله علينا ويباركنا وليظهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتقي لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلهنا ليباركنا الله فلتحشاه جميعا أقطار الأرض فلتعترف لك الشعوب فلتعترف لك الشعوب فلتعترف لك الشعوب وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشراء وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محب خلاصا فليتعزب الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ الليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعادي النظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطراب الرافع البائسة من المزبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاقرة ساكنة في بيت أمي أولاد فارحة حقا وعلى الأرض أمي أخير يا عرب اسمع صلاتي أنصت إلات البطي بحقك استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حيون لأن العدوى قد طعض نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلماتي مثل الموتى منزى الظهري اتغر في روحي اضطربات في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فني تروحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبه فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي أنجزني من أعدائي يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتك لأنك أنت هو إلهي روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسماك يا رب تحييني بحقك تخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستقصد أعدائي وتملك جميع مضايك نفسي لأني أنا هو عبدك أنا أليلويا من مزامير أبي ناد أودى النبي والملك بركاته على جميعنا لماذا ارتجت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهما ولنطرح أن ننيرهما الساكن في السموات يضحك بهم والرب يستازئ بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سيون قبلي كدسي لأكرزا بأمر الرام الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدك اسألني فأعطيك الأمم مراسة وسلطانك إلى أكتر الأرض لترعاهم بقديب من حديد ومسل آنية الفخار تسحكم فالآن أيها الملوك فهموه وتهدبوه يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين وهللوا له برعدتين إلزموا الأدم لأن لا يغضب الرب فتضل عن طريق الحق عندما يتكد عضبي بصرعة طوبة لجميع المتاكلين عليه الليل يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني كسرون قاموا علي كسرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت هو ناصري مجدي ورافع رأسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسي أنا اتجعت ونمت ثم استيقست لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطي نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلاً أسنان الخطى صحقتاً للرب الخلاص وعلى شعبي بركة الليل يا إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني طرقف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسقلوا كلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكزيم اعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجباً الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقلونه في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم إسبحوا زبيحة البر وتوكلوا على الرام كثيرون يقولون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجهك يا رب أعطيت سروراً لقلبي أوفرى من الذين قصرات حنتتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أتجعوا أيضاً وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء الليل يا أنصت يا رب لكلماتي وإسمع صراخي اسغي إلى صوتة البطي يا ملكي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وطراني لأنك إله لا تشاء الإس ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يزبط مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميع فاعل الإس إلهي وتهلك كل الناطقين بالكزيم رجل الدماء والغاش يرزله الرام أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأصدد قداما هيك القنساك بمخافتك اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدق باطل وقلبهم حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم وكقسرت نفاقهم أستاصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتاكلين عليك إلى الأباد يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسما لأنك أنت برقت الصديق يا رب كما بطرس المصراتي كللتنا الليل يا يا رب يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تغذبني بسخطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يصفر ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنهدي أعوهم كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي تعقرات من الغضب عيني شاخت من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميعا فاعل الاسم لأن الرب قد سمعا صوت بكائي الرب سمع تدرعي الرب لصلاة قبيل فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا الليل الليل يا أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عزم جلالك فوق السماوات فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان هيئت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوا ومنطاكما لأني أرى السماوات أعمال أصابعك القمراء والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة توكته وعلى أعمال يديك أقامته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبكر جميعاً وأيضاً بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالك في البحر أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك يا في الأرض كلها الليل يا خلصني يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمان من بني البشار تكلم كل واحد مع قريب بالأباطل شفاء غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستوصل الرب جميع الشفاء الغشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرام أصنع الخلاصة على نيتان كلام الرب كلام النقي في الدطون محمد مغربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الدهر المنافقون حولنا يمشون حولنا مثل ارتفاعك أكسرت أعمار بني البشار الليل يا إلى متى يا رب تنساني إلى الانكضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المعشورات في نفسي وأزي الأوجاع في قلب النهار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنرعيني لألا أنا ما نوم الموت لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه عليه الذين يحزنونني يتأللون إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العلي الليل يا